السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي ندير ريزومي ل L3 ان شاء الله كونسيرنون لي زيكزامان اللي راهم فيهم. بون اش غادي نهضر؟ الحاجه الاولى غادي نهضر على لا سيمبليفيكاسيون تاع الشيما بلوك. الشيما بلوك قلنا شنو هو؟ ديجا هضرت عليه من قبل. قلنا شيما بلوك هو هذاك الشيما اللي نعبر فيه على لا فونكسيون تاعي. صح، انا غادي نهضر على 3 كا تاع لي شيما. كون يكون عندي لي شيما، الحاجه الاولى اون سيري. كون يكون عندي شيما تاعي اون سيري غادي يكون داير هكا. هنا اكزومبل درنا غير دو فونكسيون باش نفهموا هذا مكان. تسمى عندي انتري دو تي اي لا سورتي تي اس دو تي. صح، عندي فونكسيون اكزومبل h1 دو بي، هنا h2 دو بي. هاد الشيما كون نجي نسامبليفيه كي غادي ندير يولي لي هاك فونكسيون وحده. هاد لا فونكسيون تاعي هي h1 دو بي فوا h2 بي. صحيح، دونك هادي كون يكون عندي بلوزيور، هنا ميم كون تكون عندي ان فونكسيون، اش غادي ندير هادوك لي برودوي تاع كاع هادوك لي فونكسيون. دونك تكون نون سيري اش غندير برودوي. كون يكونوا عندي لي فونكسيون باراليل، كيفاش غادي يكونوا باراليل؟ عندي انتري وحده، عندي دو فونكسيون h1 دو بي h2 بي. هنا سوماتور اللي يجمع لي بيناتهم باش نخرج سورتي وحده. هنا كي غادي ندير لا سوم. كيفاش تكون هاد لا سوم؟ غادي تكون توجور عندي انتري وحده و سورتي وحده و فونكسيون جديده. هاد لا فونكسيون هي h1 دو بي بلس h2 بي. صح، هنا هادي كون يكون صح هنا كون يكون عندي باراليل، كون يكون عندي اون سيري. دروك كون تكون عندي انتري ديفيرونت و سورتي وحده و فونكسيون مشتركه بين لونطري الاولى و لونطري الزوج. هاد الهضره شنو معناتها؟ دوك ساعه نهضروا على تسمى لا فاكتوريزاسيون. كيفاش تكون هاد لا فاكتوريزاسيون؟ تكون قلنا عندي دو زونطري exemple E1 de t E2 de t وين صح باش نجمع بين هذه تروح ما عارفه متى شرايح. هنا E1 de t E2 de t تروح عند فونكسيون وحده اللي هي h2p. هنا ما قلناش، هنا ما عنديش دو فونكسيون، عندي فونكسيون وحده بصح ولا عندي دو زونطري h2p باش نجمع اونتر هاد لونطري نجمع بيناتهم بسورتي بسوماتور باش نخرج سورتي وحده. صح، دونك في هاد لوكا كيفاش غادي نسامبليفي الشيما تاعي؟ غادي ندخل لونطري تاعي الاولى والزوجه ونجمعهم بسوماتور E1 de t و E de t ونمدهم الفونكسيون اللي راهي مشتركه بيناتهم اللي هي h2 p. صحيح، هذا هو اسم الفاكتور اللي راه عندي، العامل المشترك باش تعطيني سورتي وحده s2 t. هذه فيما يخص كيفاش نسامبليفو الشيما بلوك تاعنا. درك غادي نهضروا على لا فونكسيون دو ترانسفير. ماشي غادي نسحقوا حاجه زوجه، غادي نسحقوا لا فونكسيون دو ترانسفير. كيفاش نخرج لا فونكسيون دو ترانسفير تاعي؟ ندير هكا. كيفاش نخرجها؟ حنا غادي ندو اكزامبل. عندي E de t comparateur، عندي h2p، عندي sortie s2t retour. صح، هنا كيفاش نخرج لا فونكسيون دو ترانسفير تاعي؟ عندي h2p égal la sortie على l'entrée s2t على e2t. لا استغفر الله، انا نهضروا هنا بالبي.
هذا فونكسيون دو ترانسفير دونك او بي و اس دو بي. صح اش دو بي هنا كي ندير تعطيني اس دو بي على او دو بي. صح. من بعد هذه شو تساوي هذه شو تساوي لا شين ديريكت على 1 بلس لا شين ديريكت على 1 بلس لا شين ديريكت فوا لا شين دو روتور. سيتادير لو كان عندي هنا في الروتور حاجه نضرب في هذيك الحاجه اللي عندكم، مثلا في هنايا عندي كوريكتور ولا حاجه اللي راهي في لاشين دو روتور ندخلها ثاني هنايا في لاشين دو روتور. هنا ما عندي والو، هنا اكزومبل ما عندي والو، عندي روتور اونيتير واحد، هنا ندير واحد على حسب لا فونكسيون تاعي. هذه كيفاش نخرج لا فونكسيون دو ترانسفير. باش نروح لا فونكسيون دو ترانسفير بلا فونكسيون دو ترانسفير كما عنديش انا شيما بلوك، يكون عندي شيما ريال تاعي باش يكون فونكسيون دو طون. دونك باش نروح انايا من الفونكسيون دو طون لهاد لو بي اللي راني نهضر عليه، اش نديرو ترانسفورمي د لا بلاص. دونك هنايا في ترانسفورمي د لا بلاص اش نعرف باللي اف دو تي égale f de p بلا بلاص. شغل ندير عليها اجراءات باش نروح من en fonction du temps en fonction de p. دونك اش هما الاجراءات اللي ندير عليهم؟ باش تساوي باش نوصل لهذه ندير الانتغرال تاع اكسبونونسيال موان p de t فوا f de t dt من وين لوين؟ من زيرو لانفيني. حنايا هذه كي يكون نجي باش زعما نبرهن كيفاش وصلت لي زيتاب. بصح جينيرالمون نتوما في ليزامون غاديش تحقوها، غادي تحقوا هذا الطابلو غادي نهضروا عليه. شغل كيما حنا نقولوا كيما كنا نهضروا الدوال الشهيره وكنا نديروا مشتقات تاع الدوال الشهيره، هنا ثاني كاين هذا الطابلو تاع ترانسفورمي د لا بلاص تاع زعما تاع الدوال الشهيره. هنا اف دو تي transformer de la place f de p. Donc là عندنا constant كي ندير له transformer de la place تاع اش يعطيني c على p. يكون عندي t puissance n كي ندير لها transformer de la place تاعها تعطيني n فاكتوريال ولا عاملي على p n plus 1 وتاع يكون عندي اكسبونونسيال ا دو تي هاد لو ا كونستون. صح. يكون عندي اكسبونونسيال ا دو تي كي ندير لها ترانسفورمي د لا بلاص تاعها اش تعطيني 1 على بي موان ا. عندي كوس هادو اللي نتلاقاهم بزاف زعما كيما حنا نقولوا اللي نطيحوا فيهم بزاف شهيره. تعطيني بي على بي كاري بلس ا كاري. هنا سينوس ا دو تي ا على بي كاري بلس ا كاري. هذه في ترانسفورمي د لا بلاص. كون نبغي نخدمها ديريكت كنشوفوا كل وحده فاش غادي نستعملوها. كون كي نخدموا اكس ولا غادي نفهموا كاع اش رانا نهضروا. بون هنايا من هاد لا فونكسيون دو ترانسفير فاش نسحقوها غادي نسحق هاد لا ترانسفورمي د لا بلاص فاش نسحقوها قلنا باش نخرجوا لا فونكسيون دو ترانسفير. صح. كي هذه لا فونكسيون دو ترانسفير غادي تخرج لنا نشوفوها في نقولوا دو تيب ولا دو فورم. يا اما تخرج لنا في بروميير اوردر ولا دوزيام اوردر. صح. البروميير تاعها يخرج كيما هكا h de p égale k على 1 plus tp. هاد الكا هو gain statique وهاد لو تي هو constant de temps. صح.
وفي الدوزيام تخرج لنا هكا اش دو بي ايغال K sur 1 plus TP T1 de P fois 1 plus T2 de P. D'accord, نجي نسمبليفيها غادي نطيح في فونكسيون دو ترانسفير من هاد لا فورم ولا نقولوا اون فورم كانونيك تاعها اللي هي h de p égale k sur p carré على اوميغا n carré plus 2 xi اوميغا n de p plus 1. ولا عندها نقدر نكتبها بهاد لا فورم ولا هنايا تسمى شغل من هادي شغل نكتبها وغادي نفهموها k اوميغا n carré على p carré plus 2 xi اوميغا n p plus اوميغا n carré. هادي شغل منا رحنا لهنا كي جدنا هنا كان هي نورمالمون كي غادي ننشر كي غادي نخرج اوميغا n هنا اوميغا n وكاري نخرجها عامل مشترك غادي نخرجها من البسط ومن المقام صح. هنا راهي باين هاولي نروحو للمقام كي نخرجها اوميغا n هنا من المقام غادي تخرج هنا تبقى لي واحد وكي نخرجها منا نقسم على اوميغا n تروح لي مع اوميغا n تبقى لي غير وحده في المقام وكي نخرجها منا نقسم على اوميغا n وكاري باش نطيح في هذه صح. هادو كسي واوميغا n وكاع دوك نعرفوا شاوال الكا توجور لو غان ستاتيك بصح هنا في الفورميل تاعي حنا كي غادي نرشو غادي عاد نطيحوا في هذه من بعد هاد لو كا وهاد لو كا ماشي كيف هذا لو كا هو لو غان بصح هذا لا استغفر الله الغفور الرحيم هاد لو كا اللي غادي نطيح فيه هو لو غان هاد لو كا هو الغان بصح لا هذا غادي نسميه باغ اكزومبل كا هاكا هادي قبل خاطش لو كا الغان تاعي خاص يكون كي نكون في لا فورم كانونيك هادي ولا هادي هذا تاني هاد لو كا وهاد لو كا غير كيف خاطش هنا نكون نضرب في اوميغا n ولا هنا نقسم اوميغا غنطيح في هادي بصح هنا لا هنا قبل ما نسامبليفي نكون عندي واحد سيغتان كاع بصح كي نطيح في لا فورم كانونيك عاد نخرج هاد لو غان تاعي لو فغي غان على بها من نكون نبغوا نكون عندنا فونكسيون ولا نخرجوا لي كاركتيرستيك تاعها اوبليجي نفوتو على لا فورم كانونيك. هاد لي كاركتيرستيك في الدوزيام مور نكتب انا نخدم بزاف بهاد لا فورم بصح هي كيف h de p égale k على p carré oméga n carré plus 2 xi sur oméga n p plus 1. الكا قلنا هذا هو لو غان هاد الكسي هي هنا كاين ستاتيك واش كاين بليزيور غان كسي هنا فاكتور d'amortissement l'amortissement هو الاحتكاك ولا نقولوا ان سيستيم امورتي صح. ودوك نشوفوا هاد الكسي نسحقوه بزاف في الدراسات تاعنا والاوميغا ان هي بولساسيون هادي ما عندهاش اونيتي هادي ما عندهاش اونيتي هادي راد على السكند صح. نشوفوا هادي فاش نسحقها وهادي فاش نسحقها وهادي فاش نسحقها كل وحده دوك نشوفوا شا معناتها شد كيما حنا نقولوا رياضيا شا معناتها رياضيا وشا معناتها في لا رياليتي صح. دوك كيفاش هنا هضرنا على لي كاركتيرستيك تاعي كيفاش ندير لي زيتود تاعي دابري هاد لو كسي. حنا ديجا كون نشوفوا هذا اللي راه هنا هو راه من الشكل معادله من الدرجه الثانيه المجهول تاعها هو بي هنا ها ولا الأ تاعي 1 sur اوميغا n و بي كاري عندي لو بي تاعي خاطر المعادله من الدرجه الثانيه تجي مكتوبه من هذا الشكل ا اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي دونك سي تاعي راه واحد لو بي هو 2 كسي على اوميغا n والأ هو 1 sur اوميغا n كاري المجهول اكس هو بي صح. هنا كون هادو نسموهم من هاد البي نسموه لي بول دو سيستم صح. كون نبغي نجي انايا نحل هاد باش نعرف لي بول تاعي شهما الحلول تاع هاد المعادله
من لي بول نحكم على السيستم. الا راه السيستم عندنا في ليتود غادي نطيحو في شعل في بلوزيغ سيستم. يا اما لو سيستم تاعي يكون ابيريوديك، يا اما لو سيستم تاعي غادي يكون اوسيلاتوار اوسيلي، ولا غادي نلقاوه ديفيرجون يدير كيما هكا، ديفيرجون يدير هكا السيستم، ولا العكس يكون هكا ومن بعد يديفيرج. صحيح هذا هو ديفيرجون. ولا غادي يكون صح اوسيلاتوار باين، ها ولا اوسيلاتوار، وقلنا ولا صحيح. هادو هما الحالات اللي يكونوا عندي. تسمى هاد ليتود كيفاش نديرها دابري كسي. حنا غادي كي نديرو كي باش نحل هاد المعادله غادي ندير 1 sur oméga n carré p carré plus 2xi oméga n p plus 1. كي نجي نحل هاد المعادله غادي نحلها بشروط. الشروط تكون هي حنا الاوميغا ان رانا عارفينها، رانا عارفين بلي صدق اوميغا ان توجور بوزيتيف، الاوميغا ان تاعي توجور بوزيتيف، الكسي توجور تاني بوزيتيف، بصح شوالا الكسي عنده حالات من الزيرو للان، ومن الان من يكون ايغال 1 ومن يفوت الان. هاد لي كونديسيون من خرجتهم من حسبنا دلتا، من غادي نحسبوا دلتا باش نخرج الكسي، باش نخرج لي سوليوشن تاعي. كي نجي نحل المعادله تاعي غادي نطيح في، قلنا في رياضيا نعرف بلي كي تكون المعادله كيما هكا نطيح في 3 حالات، يا اما يكون دلتا موجب، يا اما دلتا يساوي صفر، يا اما دلتا اصغر من صفر. هنا الا كان دلتا موجب معناتها غادي نلقى لي بول تاعي كي دايرين غير بوزيتيف. لا ماشي شرط يكونوا بوزيتيف، قد يكون واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف، مهم غير. ومن بعد الا كان هنايا الدلتا تاعي ايغال زيرو غادي يكون عندي سوليوشن دوبل، حل مضاعف. والا كان عندي الدلتا تاعي نيجاتيف كي غادي يكونوا عندي لي سوليوشن كي دايرين ايماجينير، تما لي بول تاعي يكونوا ايماجينير. هاد الدلتا مادامها راهي مكتوبه اون فونكسيون دو كسي، غادي تما نحط ثاني ليتود تاعي غادي نحطها على كسي. غادي ليتود كي ندرس الدراسه تاعي تاع هاد السيستم نحطها على كسي. اش غادي نقول لو كان كسي بالقيمه المطلقه يكون كسي بوسيبل نلقاه نيجاتيف، بصح ليتود نحطها توجور في البوزيتيف، صدق من الزيرو بلس لانفيني. على بالك قلت لكم ندرسوا من الزيرو للان ومن الان لهي. زعما لو كان يكون كسي تاعي سوبيريور او ايغال 1، هنا لو سيستم تاعي كي يكون ابيريوديك. علاش؟ لخاطر لي بول تاعي غادي يكونوا غير. لو كان لو كسي تاعي يكون هنا قلنا سوبيريور او ايغال 1، هنا كون يكون لو كسي تاعي ايغال 1، كون يكون لو كسي تاعي ايغال 1 هنا يكونوا لي بول تاعي كي دايرين غير دوبل، حل مزدوج ولا مضاعف. كون يكون الكسي تاعي نيجاتيف غادي نطيح في لي بول ايماجينير ولا كونجوغي، بول conjugué en fonction de G complexe. تما لو سيستم تاعي هنا كي غادي يكون اوسيلاتور. صح. المهم هنا كي درت انا نسيا والو. صح. هذه في كونسيرنون ليتود اللي نديرها دابري كسي. لي بول تاعي غادي نهضر على لي بول تاعي كي يكون ان سيستم، لو سيستم تاعي ابيريوديك من تكون كسي سوبيريور ا.
هنا غادي تعطيني زوج حلول اللي هما P1 P2 إيكال لاشير إيكال moins xi oméga n moins oméga n la racine de xi carré moins 1 réel. زوج يعطيني moins xi oméga n plus oméga n la racine de xi carré moins 1. الحلول تاعي كي راهم دايرين حقيقيه ما فيهمش الجي. لو كان يكونوا هاد الزوج تاع الحلول غيال والاشاره تاعهم كي دايره نيجاتيف نيجاتيف دونك لو سيستيم est stable. دروك غادي نمد واحد القوانين اللي نسحقوهم في الحساب. اكزامبل كسي ايكال ln de d sur la racine de ln de d carré plus pi carré. شو ولا هاد d هو الديباسمون. مطلق ديباسمون شي يعطيني y d باسمون y max moins y لانفيني على y لانفيني. هادي لو كان نبغي نخرجه من الشيما دوك في اكزون نوري لكم هادي كيفاش نخرجه من الشيما. شو ولا y لانفيني شو ولا y max من الشيما. بصح لو كان يكونوا عندي دي فالور هي 100 خاطش هو يجي بالبورسونتاج. تما هنا الا بغيتها بالبورسونتاج نضرب فوا 100 وهنايا الا خاطش هو فالور صغيره بزاف على بها يخدموا به بالبورسونتاج. ولا كون نبغي يكونوا عندي دي فالور في التمرين ولا نبغي نخدم بيهم هو ليكسبونونسيال تاع موان بي كسي على 1 موان كسي كاري تحت لا راسين. هذا الديباسمون كيفاش نحسبه. عندي لو طون دو ريبونس. طون دو ريبونس نقدر نخرجه بزوج تاع الطرق. طون دو ريبونس نقدر نخرجه يا اما 1 sur xi oméga n ln 200. هذا ما تحقوش لا ما تحقوش في التروازيام اني ما تخدموش بيه تقدروا بيه حتى في لا كاتريام اني. بون تي ار ايكال 3 على كسي اوميغا ان هذا اللي كنا نستعملو. تي طون دو ريبونس ايكال 3 على كسي اوميغا ان هذا كنا نستعملوه بزاف. بون ولا صح لو طون دو بيك ثاني ما كناش يعطوهنا في اكزو نجبدوه من الشيما بصح معليش غادي نمده. لو طون دو بيك هو الشيما تاعي يكون داير هكا. اي هذه هي لا بيك وين يوصل اعلى قيمه كيما نقولوا ديك هي لو طون دو بيك. هنايا ما عرفتش نرسم سمحوا لي تلقيت روحي نهضر ولا فيديو نقطع دونك غادي نعاود غير قلت بلي هاد الطون قلت بلي هاد الطون دو بيك هو هاد لا فالور اللي هنا اللي تكون لي السيستم تاعي يدير فيها بيك يدير فيها رد يدير فيها شغل هذاك الوقت اللي يرد فيها السيستم باعلى قيمه كما حنا نقولوا. من بعد هنا شي ثاني وقلت بلي نقدر نحسبها. هاوليك كيفاش نقدر نحسبها. لو كان يكون في شيمه اللي عندي اوميغا 0 كسي وكاع ما عندي شيمه نقدر نحسبها كيما هكا. باغ كونطخ كون يكون عندي شيمه نقدر نخرجها من الشيمه وما عنديش لا فونكسيون دو ترانسفير ليكزو لو بوت نخرج لا فونكسيون تاعي دونك نسحق اوميغا 0 ونسحق كسي وكاع. تما هنايا نخرجها كيما هكا من هذا القانون خرجنا هذا هو اللي هدرته وقطعت لا فيديو دونك جيت اوبليجي باش نعاوده. ايا بسلامه بون كوراج والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.